Salam alaikum, donc Inch'Allah نبداو l'exercice 15 sur l'allocation dynamique. بالنسبه لهذا l'exercice غادي تدوخوا معايا شويه مي عافاكم غير ركزوا معايا. علاش بوركوا باسكو يعني غندير لكم لي تابلو لي ستركتور لي فونكسيون وغنزيد عليها بيان سور لي اوبيراتور نيو وديليت. اوكي، نيو ديليت. نيو بيان سور هي اللي كتريزيرفي في الميموار، ديليت هي اللي كتسبريمي اولا كتليبيري لا ميموار. متفقين؟ بيان. دونك بيان سور نبداو على بركه الله نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس ومن بعد نعطيكم واحد رابيل بالنسبه للكور ديالنا. متفقين؟ Donc, soit la structure suivante permettant de gérer dynamiquement des tableaux d'entiers. Struct, سميتها vecteur. Ok, bien sûr, les champs, عندنا bien sûr étoile tableau واحد pointeur. و bien sûr هذا عبارة عن tableau, tout simplement. شنو قلت لكم في tableau؟ tableau هو واحد pointeur qui pointe لي على première case في tableau, tout simplement. متفقين؟ Bien. يعني فاش كنقولوا étoile tableau, tout simplement راه كندوي على tableau. متفقين؟ Bien. Un taille, tout simplement la taille ديال هاد tableau. Ok. Et bien sûr, point virgule, mais c'est parce que la structure. Bien. Donc, l'objectif de faire l'exercice, donc, crée des fonctions pour affichage du contenu du tableau, ajouter une nouvelle valeur à la fin, ajouter une nouvelle valeur à un indice donné, supprimer une valeur à un indice donné. Bien. Donc, bien sûr, si nous allons faire l'exercice, bien sûr, on simple bien sûr la structure. On afficher bien sûr contenu de la tableau. ولكن attention, ماشي غنديفيني tableau كيف ما كان. Donc غنستعملوا هاد structure. اوكي. من بعد ناجوتي واحد الفالور. اوكي. في لا فان ديال هاد الطابلو. من بعد ناجوتي واحد نوفيل فالور ان انديس دوني، يعني واحد البوزيسيون غتعطي لي ليوتيليزاتور. ومن بعد غنسبريمي واحد الفالور ان انديس دوني، يعني تو سامبلومون كذلك في واحد بوزيسيون معينه غنسبريمي واحد الفالور. متفقين؟ وبيان سور خصني نجيري لا ميموار. اتونسيون ديك السياس بيان سور غنستعملو لي زوبيراتور نيو و ديليت. بيان. دونك نرجعو للكور ديالنا ونفهمو بيان سور اولا نعطيو واحد بتيت رابيل بالنسبه نيو و ديليت. اوكي. بيان. Bien, donc les gestions dynamiques de la mémoire. Bien sûr, عرفنا على l'opérateur new. Donc new est bien sûr opérateur d'allocation de mémoire. يعني tout simplement il est réservé ليا واحد l'espace في الميموار. OK. Bien. Bien sûr, là بغينا bien sûr واحد nouvelle emplacement. يعني بلاصة وحدة. Tout simplement bien sûr on écrit bien sûr pointeur. Après on reçoit ou bien sûr new. نيو بيان سور كنكتبوها مينيسكيل ومن بعد التيب اللي بغيت نريزيرفي، يعني اونتي فلاوت شار اكسيتيرا. متفقين؟ حيت باسكو يعني هاد نيو كتريزيرفي ولكن خاصها تعرف طاي ميموار. يعني باغ اكزومبل الا قلت لها اونتي بيان سور راه خاصها تريزيرفي 4 اوكتي. اوكي في الميموار. قلت لها باغ اكزومبل اوسي فلاوت غتقول خاصها 4 اوكتي. كتبتي لها باغ اكزومبل دابل دونك خاصها 8 اوكتي. اوكي اكسيتيرا. متفقين؟ بيان. Bien sûr, le type de l'emplacement à réserver, bien sûr, هو التيب. اوكي يعني شنو هو شنو بغيتي بيان سور تريزيرفي اين بلاصه ديال اين نوع. متفقين؟ بيان. اي بيان سور بليزيور نوفو امبلاسمون، يعني هنا بيان سور بلاصه وحده وهنا بزاف ديال لي بلايص. اوكي. بيان. دونك تو سامبلومون لا ديكلاراسيون تو سامبلومون بوانتور كنديرو غوسوا كنديرو نيو. اوكي. ومن بعد تيب ديال لي فالور اللي بغيت ندير. بيان سور هنا فاش غندير بيان سور نوفو امبلاسمون راه بيان سور يكونوا بيان سور هاد لي فالور اللي بغيت اولا لي فيكتور اولا لي فاريابل اللي بغيت نريزيرفي تو سامبلومون البلاصه ديالهم راه خصو يكون عندهم ميم تيب. متفقين؟ يعني التيب ديال بيان سور هاد لي فاريابل اللي بغيت نريزيرفي. اي بيان سور اونتر لي كروشي كنكتب بيان سور النومبر ديال لي مو اللي بغيت بيان سور او النومبر ديال هاد لي فاريابل اللي بغيت نريزيرفي ليهم في الميموار. متفقين؟ بيان. اي بوان فيرغول تو سامبلومون فاش كندير لي كروشي يعني كنقول لك بان راه عندي بيان سور بليزيور نوفو emplacement. Ok. Bien. Donc دابا نشوفوا بيان سور ديليت. دونك اوبيراتور دو ليبيراسيون يعني اللي كيتخوي ليا لا ميموار او اوكي اولا كتسبريمي من لا ميموار تو سامبلومون. بيان سور بالنسبه الا كانت عندنا بيان سور امبلاسمون وحده دونك تو سامبلومون كنستعملوا ديليت قدامها بوينتور ديريكتومون. وبيان سور الا كان عندنا بيان سور بليزيور امبلاسمون تو سامبلومون كندير ديليت اونتر لي كروشي بيان سور كيكونوا بيان سور ما فيهم حتى شي حاجه. اي بيان سور البوينتور بوين فيغ. بيان. دونك هادشي بيان سور اللي كاين. تري بيان. دونك نرجعو بيان سور ليكزارسيس ديالنا باش بيان سور نخدمو في لوجيسيال ديال سي بليس بليس. اوكي. بيان. بيان. دونك اول حاجه بيان سور نديفيني هاد ستركتور ومن بعد بيان سور نكتب بيان سور ولا نديفيني كذلك لا فونكسيون افيشاج باسكو يعني شي فاسيل هاد الاولى. ومن بعد نوريكم بيان سور كيفاش ناجوتي ونسبريمي وناجوتي واحد الفالور اون انديس دوني. اوكي. بيان. دونك نمرو لوجيسيال ديالنا بيان سور هذا ليكزارسيس 15 وي نو ليكزارسيس 15. اوكي. بيان. دونك اول حاجه بيان سور غنديفيني لي بيبليوتيك اللي غنستعمل. باغ اكزومبل انا لحد الان باغي عارف انني غنستعمل غير
IOStream, donc include IOStream. Ok, bien. Et bien sûr, using namespace std. bien sûr علاش تستعمل using namespace std باسكو يعني باش تستعمل توت لي كومبوزونت ولا توت لي فونكسيون اللي كاينين في IOStream بلا ما نبقى نكتب std دو بوا متفقين. هادشي بيان سور ديما كنبقى نعاودها باش تعرفوا اي حاجه علاش درتها. متفقين. بيان. من بعد لا فونكسيون برينسيبال مين int main les parenthèses et les accolades. Ok, bien. Et retour 0 la fin d'elle. Pardon, la fonction principale main. Bien. Donc أول حاجة bien sûr définir structure ديالي اللي هي struct vecteur. bien sûr هذه كيف ما هي غادي نكتبها tout simplement. ok, donc struct متى bien sûr vecteur. ok, bien sûr les accolades et bien sûr premier champ يكون عندي bien sûr tableau de type entier يعني étoile tableau E A U. علاش bien sûr درت bien sûr pointeur وما درتش comme ça. شوف معايا ما درتش comme ça. هنا اللي درت كوم سا ما غيقبلش مني البروغرام. اوكي يعني هنا ما غيقبلهاش. اوكي بوكو باسكو يعني فاش كنديفيني كوم سا خاصني نعطي لا طاي. اوكي وي قبلها. دونك قبلها ليا. انا قلت كصحابه ما كيقبلهاش. وي قبلها مي من الاحسن نستعملوا بوينتور. متفقين. يقبلها وي قبلها ولكن يعني بحال تعرفنا على هادشي بيان سور في لي فونكسيون يعني نديرو حنا ايطوال. متفقين كيف ما بغاو هما. متفقين بحال بيان. انت من بعد لا طاي من بعد دابا اكتشفنا واحد الحاجه جديده ما كانتش في راسي. اوكي طاي ديال بيان سور ديال هاد الطابلو. اوكي دونك هادي بيان سور هي كوا هادي هي ستركتور ديال. بعد بيان سور ديفيني كوا نديفيني بيان سور فين هو ليكزارسيس ديالنا. بيان سور ديفيني بيان سور الفونكسيون افيشاج اللي غاتافيشي ليا واحد الطابلو. ولكن اتونسيون غنستعمل هاد ستركتور ماشي غندير بيان سور لي بارامتر هذاك الشيء اللي كنا كنعرف في الطابلو طاي. نو غنستعمل هادشي. بيان دونك programme. Bien, donc bien sûr code de type void parce que يعني غادي تافيشي. ok donc affichage c'est affichage. ok bien donc ندير هنا واحد grande A. bien les paramètres tout simplement غيكون عندي un seul paramètre. ok اللي غيكون bien sûr de type struct vector tout simplement struct vecteur. par exemple نسميه par exemple bien sûr يكون bien sûr نسميه par exemple T ولا V ولا نسميه grand T par exemple. اوكي bien مي لاحظوا معايا مزيان باش bien sûr نحاول يعني نقتصد في الميموار tout simplement غنستعمل bien sûr quoi paramètre او le passage par référence. bien sûr هادشي تعرفنا عليه bien sûr في البارتي ديال لي فونكسيون. يعني tout simplement كنديرو امبرسنت قبل. علاش هادي tout simplement يعني نبقاو في نفس الشيء ماشي نبقاو نغيزيرفي في الميموار بزاف ديال لي زومبلاسمون ديال لي طابلو اكسيتيرا. متفقين. يعني فاش كندير امبرسنت كنبقى في نفس يعني لي بيان سور البلايص اللي كاينين في بيان سور في الميموار اللي تريزيرفاو في الاول في هاد الطابلو. متفقين. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. حيد البوان فيرغول بيان سور من بعد لي زاكولاد. اوكي بيان سور دابا الامور وضحت. دونك تو سامبلومون يعني كندير لافيشاج يعني فاسيل كيف ما كنت كنديرو عادي بيان سور. مي اتونسيون هنا بيان سور فاش كنقول ستركتور تو سامبلومون بغيت مثلا طابلو راه تو سامبلومون غندير تي بوان طابلو بيان سور لي زانديس. متفقين. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان بيان سور غنستعمل واحد البوكل فور. اوكي باسكو بيان سور الفور بيان سور هو اللي غيساعدنا باش نافيشي بيان سور الطابلو باسكو ما يعرفش لي لو نومبر ديال لي زيليمون كاينين بزاف. اوكي بيان على حساب بيان سور لا طاي هو لو نومبر ديال لي زيليمون في الطابلو. بيان دونك نستعمل واحد الكونتور غادي نسميه باغ اكزومبل اي غوسوا 0 اي بليس هنا بيان سور بالنسبه لا كونديسيون يعني شنو غنكتب اي انفيريور ا كوا انفيريور ا طاي. مي طاي شنو كيساوي طاي تو سامبلومون هو تي بوان طاي بكل بساطه. سي يعني داكشي اللي تعرفنا على ستركتور يعني داكشي فاسيل ماشي شي حاجه صعيبه. متفقين. بيان سور لي زاكولاد من بعد بيان سور ندير السي اوت لا فونكسيون سي اوت اللي غتافيشي لي بيان سور في ليكرون. من بعد بيان سور نكتب بيان سور مي قبل ما ندير هذا الميساج نكتب بيان سور كوا لي زيليمون اللي في الطابلو. بيان سور كيفاش نستعمل لي زيليمون تو سامبلومون تي بوان لو شون اللي هو بيان سور طابلو اونتر بيان سور لي كروشي كنكتب اي لانديس اي تو سامبلومون يعني الامور واضحه. بيان سور كندير واحد ليسباس
ندير واحد باغ اكزومبل سوا ندير تابيلاسيون يعني اونتي سلاش تي كوم سا ولا ندير غير واحد ليسباس كوم سا باغ اكزومبل اوكي بوان فيرغول بيان ساي دونك هذا تو سامبلومون هو لافيشاج دونك ندير واحد روتور على لين يعني سي اوت اند لاين هذه اند لاين ساي بيان دونك هذا هو الافيشاج اوكي بيان دونك باش نفهمو مزيان هذا الافيشاج دونك تو سامبلومون ندير واحد الفاريابل ستراكت باغ اكزومبل نسميه تاب اوكي ونينيسياليزيه ب لي فالور هما هادو نورمالمون ما غاديش نينيسياليزيه لهنا علاش بوكو باسكو يعني فاش كنقول ستراكت طابلو فيكتور باردون فاش غندير واحد سميتو واحد الفيكتور هاد الفيكتور راه فيه جوج ديال لي شون يعني غيكون فيه طابلو وفيه لا طاي او ميم طون يعني هاد الشيء اللي كنا كنعرفو نو متفقين بيان من بعد غادي نعرفو بيان سور كيفاش غنافيشي متفقين بيان دونك ندير ستراكت نس فيكتور بيان سور اولا نقدروا نديرو غير فيكتور ديريكتومون يعني لونغاج سي بلس بلس ما كاينش فيه بروبليم في هادشي بيان باغ اكزومبل نسميه طاب كوم سا اوكي بوان فيغول بيان دونك بيان سور دابا ديكلاريت واحد الفاريابل دو تيب ستراكت فيكتور بيان دونك دابا نشوفو بيان سور لي زوتر فونكسيون عندي بيان سور اجوتي اون نوفيل فالور à la fin ajouter une nouvelle valeur à un indice donné, supprimer une valeur à un indice donné. Bien, باش نفهمو هادشي ندوزو لهاد الباج باش بيان سور نفهمو كيفاش غنخدمو اوكي بيان بيان دونك باغ اكزومبل نديكلاري باغ اكزومبل واحد الطابلو اللي غيكون فيه 5 اليمون دونك طاي هو 5 بيان باغ اكزومبل كوم سا نعمرو بهاد لي فالور 9 4 5 1 2 اوكي بيان اي بيان سور لي بوزيسيون ديال كل بيان سور فالور تي 0 هو 9 تي 1 هو 4 تي 2 égale à 5, T3 égale à 1, T4 égale à 2. متفقين بيان دونك باغ اكزومبل يعني بغيت ناجوتي لا فالور 10 على لا فان ديال هاد الطابلو متفقين بغيت ناجوتي 10 تو سامبلومون شنو غادي ندير بروميير ايطاب هي انني غادي نزيد واحد الكاز في هاد الطابلو متفقين نزيد واحد الكاز واحد وبيان سور من بعد ناجوتي 10 تو سامبلومون يعني الامور واضحه يعني خصني نزيد واحد الكاز يعني تو سامبلومون لا طاي خصو يتزاد اوكي دونك خصني انكريمونتي لا طاي اوكي بيان لاكريمونطاسيون ديكريمونطاسيون غنتعرفوا بيان سور على واحد الحاجه مهمه يعني فاش كتكون بيان سور هذيك بليس بليس موان افو ولا ابخي الفاريابل غنتعرفوا عليها دابا من بعد اوكي في لوجيسيال ديالنا حيت مهمه بزاف اوكي دونك اجوتي لا فالور 10 على فا يعني تو سامبلومون كيكتب بيان سور كن اجوتي واحد بيان سور لومبلاسمون في هذا الطابلو او بيان سور كن اجوتي بيان سور الفالور بيان بالنسبه فاش كنبغي ناجوتي لا فالور 10 الانديس 3 دونك غناجوتي واحد الفالور ا اون انديس دوني اوكي اولا ان انديس دوني بيان Donc tout simplement, par exemple, أنا بغيت ajouter bien sûr في l'indice 3, ok? Bien sûr, أول حاجة bien sûr les indices هما هادو 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tout simplement أنا بغيت ajouter ici. مي يعني أنا بغيت ajouter donc غادي شنو غادي يوقع ندير هاد تي 3 غوسوا 20 نو دونك ما غيبقاش دونك شنو غندير غنزيد واحد كوا واحد لومبلاسمون في الطابلو يعني واحد الكاز نوفو كاز في الطابلو يعني في لافان ديالو من بعد تو سامبلومون غنديبلاسي توت هاد لي فالور لي من بعد يعني هاد لانديس 3 اوكي يعني غنديبلاسيهم ايسي ومن بعد بيان سور تو سامبلومون غناجوتي فيها بكل بساطه متفقين يعني اول ايطاب انني كنريزيرفي في الميموار واحد الطابلو اللي غيكون بيان سور في الطاي ديالو زايد من بعد كنديبلاسي توت لي فالور اللي كيكونوا بيان سور ابري هاد لانديس et bien sûr من بعد après tout simplement qu'on ajoute bien et bien sûr parce qu'on veut supprimer la valeur à un indice donné ok يعني par exemple في الحالة supposons par exemple l'indice هو هذا donc supprimer la valeur à l'indice 2 bien par exemple هذا هو الطابلو هو هذا متفقين اللي قبل bien donc bien sûr les indices هما 0 1 2 3 4 5 6 bien sûr l'indice 2 هو هذا يعني بغيت نسبريمي 5 5 ما بغيتوش يبقى تو سامبلومون اول ايطاب انني تو سامبلومون غيتسبريمي 5 ومن بعد بيان سور غنديبلاسي تو سا لهاد يعني اغوش اوكي ومن بعد بيان سور غنسبريمي هاد الكاس متفقين بيان دونك هادشي بيان سور اللي كاين اللي غنحاولوا نديرو بيان سور ماشي بهاد الطريقه بالضبط مي هادي بيان سور هي ليدي هادي هي الفكره بيان سور كيفاش غنخدم متفقين بيان دونك نمروا بيان سور البروغرام ديالنا باش تفهموا هادشي اوكي بيان